شحال عندك زواج مع جداتي؟ جدو قال له 45 سنة. الولد سكت حار، حسبها مليح في راسو. قال له جدي بصح بزاف، كيفاش قدرت تصبر مع جداتي كاع هاد الوقت؟ جدو تبسم قال له اسمعني مليح يا وليدي، حنا زدنا في وقت وين اذا تكسرت حاجة نسقموها، ماشي كيما نتوما قوم ال jetable جيب ورمي. Le plus important ليكم دوكا لازم تفهموا وتعرفوا بلي المشاكل ما راحش يخلصوا مادامنا عايشين. الصح كي تكونوا مسؤولين وتواجهوهم، توقفوا مع بعضكم بعض، ما تخليهمش يتغلبوا عليكم. لازم تفهموا بلي حياتكم مرهونه بكم، تخليو حتى واحد يعيشها لكم. يعطيك الصحة دكتور. ما نساولكش خيرك. ما تقولش انا هاري بوتر. ما تهضرليش انت مريض على بالك. هادو هما اللي حكيت لك عليهم دكتور، بالزيد باش قدرت نجيبهم هنايا. عندهم عامين زواج وراهم واصلين لواحد المرحلة ما همش يقدروا يزيدوا يتفاهموا، وراهم يخمموا واحد التخمام بعد الشر عليا وعليك ما نبغيش نقوله. ابغض الحلال عند الله. طلاق. صح، نقدر نعرف علاش؟ فاميلتها دكتور ما قدرت لهمش. هذوك ما عجبوكش فاميلتي. مانيش نسمع بعيني اللي منا. نكمل عليك راه ما عرف يدير والو دكتور، لومبا ما يبدلهاش. غير بزاف ما وليتش قادر نخدم. من حقي نجيب دراري. نخافها كي تجوع على بالك. عاقل بزاف. قبيحة. maniaque بزاف. موسوسه. عميق. خلاص غدوه ان شاء الله. فيها وعليها. في رمضان على سيرتا ويب، على صفحتها على فيسبوك والتلفزيون الجزائري. رمضان يلمنا.